السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بيكم في قناتنا أكلاتنا اليومية. هنعمل النهاردة الفراخ الحلوة دي، صينية بطاطس في الفرن جميلة جدا، من أسهل الأكلات وحاجة كده خفيفة وبسيطة وما تاخدش وقت معانا. عندي هنا دي قطع من الفراخ والبطاطس بتاعتنا والطماطم والبصل. أول حاجة كده جبت البصل بتاعنا وبدأت ان انا اقطعه كده حلقات طرنشات كده او جوليانو بالشكل ده كده. الصينية دي تقدري تعمليها ببصلاية واحدة او بصلتين متوسطين، انما انا عاملاهم بثلاث بصلات كده، احنا بنحب البصل. البصل لما بيتحط بقى في الصينية مع البطاطس والفراخ بينزلوا كده بيطعموا البصل وبيخلي طعمه حلو مع الصلصة بقى، فبيحبوه الولاد. فانا حبيت ان انا اكتره شوية. بقطعه بقى بالشكل ده كده. شايفين بقى بالشكل ده؟ لو ما عملتش لايك انزلي اعملي لايك وتعالي كملي الفيديو. بعد بقى ما خلصت كده تقطيع البصل بالشكل ده كده، هبدأ دلوقتي احط التوابل بتاعتنا. التوابل بسيطة خالص، مش هنحط اي توابل معقدة ولا توابل من بره، التوابل اللي موجودة عندنا في المطبخ، مش هنحط حاجة غريبة. بنحط معلقة ملح حلوة كده كبيرة، وبحط معلقة من الفلفل الأسود، واحدة واحدة كده. حطيت معلقة الملح ودي معلقة الفلفل الأسود، وبحط معلقة من الكزبرة الناشفة، وبحط نص معلقة من الكمون، الكمون نص معلقة بس. وبحط البابريكا، وبحط معلقة من البابريكا ومعلقة من توابل الفراخ، معلقة من توابل الفراخ بالشكل ده كده. هبدأ الوانا بقى كده ادعك البصلة دي بالشكل ده كده. الخطوة دي مهمة جدا، بتخلي البصلة جميلة كده وتشرب التوابل وتديها طعم حلو. شايفين كده البصلة اتغير لونها ازاي وشربت الملح والتوابل. هبدأ دلوقتي برضك نفس الحكاية، اجيب الفراخ برضك بقطع الفراخ دي ادعكها بالبصل بالتوابل. شايفين بدعك القطع نفسها بالبصل والتوابل بالشكل ده كده. خلي الفراخ من جوه تشرب من التوابل دي. والوقت بقى بدأت انزل بالبطاطس بتاعتنا، حاجة كده ثواني في ثواني كده تحضريها وتجهزيها وانت واقفة، وتحطيها في الفرن وخلاص، ما تاخدش منك اي وقت. بالشكل ده كده حطيت بقى البطاطس، بنزلها كده تحت من الفراخ، يعني في تحت الفراخ واحط شوية فوقها كده بالشكل ده. بسم الله اللهم صل على النبي. بعد كده بنزل بقى بالطماطم بتاعتنا. الطماطم احنا ضاربينها وعصر نطها كويس وصفتها، ننزل بقى بيها كده بالشكل ده كده. تمام بالشكل ده. شايفين الشكل تحفة ما شاء الله عليه، الشكل جميل جدا. ظبطت كده بقى، تظبطي الشكل بتاع الصينية. وعندي بقى هنا الكزبرة ناشفة، كزبرة خضراء وبقدونس وشبت، اي خضرة عندك زي دي كده. انا الخضرة دي انا بشتريها بتقعد معايا بالاسبوع بالشكل ده كده، بغسلها واحط منديل تحت كده في الطبق والشوكة
واخد منها طول الاسبوع من الطبق ده بالشكل ده، ما بيجرالهاش حاجة عندي. واحط على وشها منديل برضو، وكل ما اعوز اخد شوية واعينها تاني في التلاجة. شايفين بقى شكلها النهائي؟ كده بقت تمام. طبعا انا ولعت الفرن بقى ل10 دقايق يسخن، وبعدين هحطها في الفرن بقى. ما شاء الله، اللهم صل على النبي، شكلها جميل وطعمها كان جميل وريحتها كانت قلب البيت. حطيتها بقى كده في الفرن اهون على نار وسط بالشكل ده كده، واسيبها بقى تاخد وتدي كده مع نفسها على مهلها خالص. هنا بقى جيت اعمل رز على شعرية. حطيت هنا 5 معالق من الزيت، وحطيت كوباية من الشعرية، وهحمرها. جميل قوي اما تعملي الرز كوبايتين رز على كوباية من الشعرية، بيبقى شكله حلو وعاطي شكل حلو للرز كده، تبقى حباية وحباية شعرية ورزاية كده، يبقى شكله حلو. عاملة كوبايتين رز على كوباية من الشعرية بالشكل ده كده، وحمره بقى معانا لما يبقى معانا باللون الذهبي الجميل الحلو ده. شايفين اللون الحلو ده بقى؟ وبعدين انا كمان بتك عليه شوية في التحمير، عشان لما بيتعمل مع الرز الشعرية بتفتح شوية مع الرز. شايفين بقى لونها الجميل ده؟ طبعا انا غسلت الرز وصفيته كويس، وهبدأ دلوقتي انزله على الشعرية بالشكل ده كده. ندي بقى شوية كده حلوين، يعني 5 دقايق 7 دقايق كده تشويحة حلوة للرز مع الشعرية، لما يبان له صحاب. شوية كده حلوين نقعد نشوح نشوح في الرز. برضو الخطوة دي جميلة قوي، بتخلي الرز يطلع مفلفل وطعمه جميل. شايفين بقى شكل الرز على الشعرية عامل ازاي؟ مفيش مكان مفيهوش شعرية، كل الرز كده شكله حلو مع الشعرية. بنقلبه بقى شوية حلوين كده. شايفين شكله؟ ما شاء الله ما شاء الله، جميل جدا. عمر بقى الرز ما يبوظ معاكي ولا يعجن طالما شوحناه التشويحة الحلوة دي، وبيطلع طعمه جميل. لو لسه محطتش لايك انزلي حط لايك وتعالي كملي الفيديو. هنا بقى حطيت معلقة الملح، وبدأت برضك اشوح شوية برضك مع الملح والرز كده لحد ما الرز برضك يشرب الملح. بيتقلب معاه كده كويس، ومش بغلي المية ولا بسخنها ولا دفيها ولا اي حاجة، مية من الحنفية عادية خالص. وبنزل بيها المقدار بقى بتاعنا، كل واحدة عارفة رزها بياخد قد ايه. بس طبيعي الرز المصري كوباية رز بيتحط لها كوباية مية، كل واحدة عارفة مقدار رزها، بالنظر كده بتعرفي العقد بتاعك قد ايه. تمام بقى بالشكل ده. خلاص بقى كده هسيبه بقى يتشرب، ونشوف الصينية بتاعتنا بقى. بسم الله ما شاء الله. شايفين بقى الصينية الجميلة بتاعتنا دي؟ بسم الله ما شاء الله عليها، كانت قلبة ريحة البيت، ريحة وطعم وشكل ما اقولكوش بقى انتوا شايفين. بسم الله ما شاء الله. طريقة جميلة وسهلة وبسيطة وما بتاخدش اي وقت، بتتحضر في 10 دقايق كده وانت واقفة، وبتحطيها في الفرن وتنسيها كده. يعني هي قعدت في الفرن ساعة، سبتها في الفرن ساعة، لما استوت مع نفسها كده بقت بالشكل ده. والرز بتاعنا الجميل شايفين شكله بقى بعد ما استوى وتردد طالع ازاي، حباية من حباية مفلفل، شكله حلو وطعمه حلو. بسم الله ما شاء الله. كان عندي بقى هنا شوربة في التلاجة، عملت عليها كده شوية لسان العصفور جنب الأكل كده جميل بالشكل دون. وده كانت سفرتنا، وده كان أكلاتنا اليومية النهاردة.
بسم الله ما شاء الله. شايفين بقى جمالها؟ وحديتها رشة كده خضرة على وشها بعد ما طلعت من الفرن. لو عجبكم بقى الفيديو بتاعي البسيط ده، ما تنسوش تعملوا لنا لايك وشير واشتراك في القناة وتفعلوا الجرس. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.